اخويا شوف، الصحة تشري لك الفلوس، غيشري لك الصحه، الصحة ما غيشري لك الفلوس. لا لا. وانت الا كنت مريض وبغيتي تداوى، شنو خصك؟ خصك الفلوس. ولكن كاين اللي عنده الفلوس وماشي الدواء كاع. اخويا، شكون اللي قال لك هاد الهضرة هادي؟ ديك الهضرة كيقولوا انا باش دير ديك هبل تربح. كلشي. الفلوس ماشي هي كل شيء، الرجولة هي كل شيء. ولا ما عندكش الحياة ما عندك والو. ماشي كلشي، ولكن اللي عنده الصحة عنده كلشي. اه، دابا دوي. دابا ال plan، الفلوس كدير لك طريق البحر، فهمتي؟ انا مع، شوف. ولكن الصحة أحسن من الفلوس. دابا ما تبقاوش الفلوس هما كلشي. لا لا لا. شوف هذا السيد اشريف. السلام عليكم، السلام عليكم. الحمد نسولك. السلام عليكم. السلام عليكم، معكم اكرم، فيديو جديد. خوت، السؤال ديال اليوم غادي يكون: واش الفلوس هما كلشي ولا لا؟ وشوفوا ردة الفعل ديال الناس، ومن بعد غادي نقول لكم الراي ديالي انا. Let's go. عليكم السلام. صراحة وجاوبوني، واش الفلوس هما كلشي ولا لا؟ والله الصراحة اخويا، الفلوس كلشي اللي ماشي غير كلشي، كلشي اللي. الفلوس هما كلشي. اخويا، الا كانوا الفلوس راه كاين كلشي. شوف عشيري، بلاش فلسيف، بلا تششي، فهمتيني؟ ادوي. فهمتي، النشاط، الضحك، فهمتيني، الخلاق، هادشي هادي هي الحياه، فهمتي، الديكور. ولا حتى لك انت الفلوس مع الصحه؟ اخويا شوف، الصحة تشري لك الفلوس، غيشري لك الصحه، الصحة ما غيشري لك الفلوس. لا لا. وانت الا كنت مريض وبغيتي تداوى، شنو خصك؟ خصك الفلوس. ولكن كاين اللي عنده الفلوس وماشي الدواء كاع. اخويا، شكون اللي قال لك هاد الهضرة هادي؟ ديك الهضرة كيقولوا انا باش دير ديك هبل تربح. اش بان لكم؟ انا هادي هي الحقيقه. شوف اخويا، الفلوس راه كاين، راه مهمين، ضروري يكونوا. الا ما كانوش الفلوس راه ما غادي يكون والو. صافي، هذا هو. الله يحفظك ان شاء الله. يا عشيري نيشان. السلام عليكم. وعليكم السلام. وجاوبني بصراحه، في نظرك انت الفلوس هما كلشي ولا لا؟ نعم. الفلوس واش هما كلشي ولا لا؟ هما كل شيء. يا قلتي هما كلشي، ولا حطينا الفلوس هي كلشي؟ بلادي. ماشي الفلوس هي كلشي. قال لك السيد الفلوس ماشي هو كلشي، وهذا قال لك الفلوس هو كلشي. الفلوس ماشي هي كل شيء، الرجولة هي كل شيء. ولا حطينا، لا. المغربيت هي كل الا حطينا لك الصحه، الا حطينا لك الصحة مع الفلوس؟ الصحة غلا من الفلوس. خليه شوف شوف. وخلي. شوف كرو. Oui، الصحة هي أغلى من الصحة هي الفلوس، كاين. علاش قلتي الفلوس هما كلشي في الاول؟ نعم. هي اللي كتجيب الفلوس. اه، سيدي السيد اش قال؟ شكرا لك بزاف، الله يعاونك. حصلوك حصلوك هاد الناس هذا. السلام عليكم بعدا. وعليكم السلام خويا. صراحة وجاوبني، الفلوس هما كلشي ولا لا؟ لا، الحياة والرضا ديال الوالدين اسمع من هي كل شيء. ولا ما عندكش الحياة ما عندك والو. ديما الساعة. حياة ولد عمي، كون بشور، كون بشور مع الوالدين ومع موالين الدار. شنو اللي خلاك تقول هاد الحاجه؟ شنو اللي خلاك تقول هاد الهضره؟ شنو اللي خلاك تقول هاد الهضرة؟ شنو بالك يقولوا الناس؟ يقول كاين اللي تيقول بلي الفلوس هما كلشي. ما كاينش، الفلوس ما فيهاش السعاده. واخا تكون عطاك فلوس ما عندك السعادة في الفلوس. فلوس ما هي حتى حاجه، ما تشريش ديك السعاده. والله ما كذبت. ولكن الا كانوا اللي دايرين بك وذاك الناس اللي معاك وكاين راحة البال، كتلقى فيها السعادة خويا. نسولك، انت سعيد؟ يسهل عليك. انت سعيد في حياتك؟ الحمد لله. اي اي، شو سبحان الله العظيم. الخوت هذا خير ودليل، اقسم بالله ما عنده لا طوموبيل، ما عنده لا شركات، ما عنده لا حتى شي حاجه. سبحان الله العظيم، كيتوكل على الله سبحانه وتعالى وكيبيع جلاله وفرحان. قال لك الفلوس ماشي هو كلشي. او يسول هذا السيد اشريف. السلام عليكم. السلام عليكم. الحمد نسولك. السلام عليكم. السؤال بالنسبة لك نتايا، وجاوبني بصراحه، الفلوس هما كلشي ولا لا؟ ها؟ الفلوس هما كلشي ولا لا؟ الفلوس كلهم ماشي. الفلوس واش هما كلشي ولا لا؟ كلهم هما كل شيء. هما كلشي. هما كل شيء. ولا قلت لك الصحة والفلوس؟ الصحة والفلوس. اه. الصحة لا اختارتك الصح ما بقاتش فلوس. اه، يعني دابا الفلوس ماشي هما كلشي. آه، ماشي كل شيء، الصحة. علاش قلت لي في الاول الفلوس هما كلشي؟ الفلوس الاول، الصحة. الصحه. ايه، الصحة. شو وقفه معلم. واو. الصحه. الله يرحم والديك، الله يرحم والديك. السلام عليكم بعد، سميتك؟ الياس مصطفى. صراحة جاوبوني، واش الفلوس هما كلشي ولا لا؟ خويا، 50% فلوس و50% حوايج اخرين. سير دابا نسولك على هادشي. ماشي كلشي. ماشي هما. ولكن enhancement tool، فهمتيني، مهمه. مهمة بزاف. مهمه، مهمة بزاف. حيت الا حطينا، كون قلت لي هما كلشي، غنحط لكم الصحة مع الفلوس. لا، الصحه، هذا شنو بنقول لك. اه. العائله، الصحه، الوالدين. الوالدين، شكون كتجيب الفلوس؟ الفلوس مهمه. شكرا لك. حاجة هو ال geistig، هو ال mental، فهمتيني؟ حيتاش لا كنت نقول لك انا واحد المثال، فاش تكون dépressé. ما قدرت دير والو، ما فهمتيني. واخا كاع يكون عندك الفلوس، ولا كان عندك الفلوس لواحد الناحية راه غادي تجي ترفع على راسك. كون mentalité مزيانه مرتاح الا كان عندك الفلوس. ولا كنتي فهمتيني اسمح لي على هذا المصطلح، ما عندكش الفلوس و مdépressé، at least لا كانت ال mental health ديالك مزيانه، واخا ما يكونش عندك الفلوس تخرج تخلقها وتدوز الوقيته. الا كان، علاش قلت لك انا investment tool، فهمتيني؟ الا كانت الفلوس و مdépressé كتقدر شوية تسلكها وتخرج راسك، فهمتيني؟ داكشي علاش قلت لك الفلوس حتى هي مهمه، ولكن الصحة هي اللي مهمه، و surtout الصحة العقليه. ما عجب ما نتساك، ما عجب ما معقولة، الله نتساك. او واحد محلل النفسانات. لا لا، انا انسان عادي اخويا، انا انسان عادي، ما محلل نفسي، انا عبد ربي كنت باب الله، انا دايز، انا عابر سبيل. شكرا لكم الدراري، الله يحفظكم ليا، شكرا، الله يحفظكم. شنو سميتك عشيري؟ شمس الدين. جاوبني بصراحه، واش الفلوس هما كلشي ولا لا؟ هما كلشي، فلوس هما كلشي. قلتي دابا الفلوس هما كلشي. هما كلشي، كون كانت فلوس ما نجوش هنا. ياك؟ علاش زعما؟ فلوس هما كلشي، كانت عندك فلوس تبقى في دارك ومريح. وإلا قلت لك الصحة مع الفلوس؟ الصحة. دابا ما بقاش هي الفلوس، ما بقاش الفلوس هي كلشي. لا، الصحة يجي بين الصحة هي الأولى ومن وراء الصحة. دابا شوف، صراحة انا فهمتك شنو بتقول، الفلوس مهمة ضروري. ولكن الصحة راه شي حاجة. الصحة شيء مهم. ياك. اللي عنده الصحة عنده كلشي. اه، دابا دويتي. جمال. جمال، قول لي اخويا جمال، واش الفلوس هما كلشي ولا لا في نظرك؟ تقريبا. لا، دابا قول لي كيفاش تقريبا. الوقت تقريبا الفلوس هي كلشي. ولا قلت لك الصحة ولا الفلوس؟ الصحة طبيعة الحال. يعني ما كيبقاوش الفلوس هما كلشي. ولكن راه جبتها في الصحة، شكون دار، شكون كيكاع هذاك فلوس. انا هادشي قلت لك، تقريبا الفلوس هي كلشي. ولكن دابا لا كان عندك الفلوس بزاف وما عندك الصحة، ما تدير الفلوس. اه، دابا متفق معاك، فهمتي؟ هادشي دابا ال plan هو هذا، ياك؟ هو هذا. دابا ال plan، الفلوس كدير لك طريق البحر، فهمتي؟ انا مع، شوف. ولكن شنو الفلوس اللي كدير؟ الصحة. كتجي الصحة ودماغ، كلشي قريب عند الله. هادشي اللي كاين. فهمتي شنو نوصل لك؟ صح. هادشي اللي كاين. شكرا لك اخويا. السلام عليكم، عندي واحد السؤال وجاوبني بصراحه، واش الفلوس هما كلشي ولا لا؟ ممكن. ياك؟ آه، ممكن. كتقول هما كلشي، ولكن الا قلت لك الصحة ولا الفلوس؟ آه، الصحة أحسن من الفلوس. أو دابا ما تبقاوش الفلوس هما كلشي. لا لا لا، الصحة أغلى من كل شيء. واش دابا اش اللي كنتي في الاول كتقول الفلوس هما كلشي، وملي قلت لك الصحة ما بقاش الفلوس هما كلشي؟ آه، كاينة. عشتي؟ بالفعل الصحة هي كل شيء. هي كلشي. بالفعل صحة. الله يرحمك واجد. واش الفلوس هما كلشي ولا لا؟ ماشي هما كلشي. الصحة والو. وفرحان قال لك الفلوس ماشي هما كلشي. باش عرفت c'est vrai الفلوس ماشي هما كلشي الخوت، ولا اقل حاجة الا قارنينا الفلوس مع الصحة كيدوبوا الفلوس المعلم. وسول دوك اللي مراض، سولهم على الفلوس ديك الساعة واش باقي كيشوفوا فيها ولا لا. ديك اللحظة كيقول يا ربي غير تشافى، ما بقى بغيت لا فلوس لا حتى شي حاجة. في نظري انايا فلوس مهمين بزاف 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 بزاف، ولكن ماشي هما كلشي، وماشي نعطيهم ديك القيمة اللي خلقوا لنا كلشي، فهمتي؟ مهمين ضروري يكونوا، ولكن ماشي هما كلشي 100%. تحياتي، كان معكم اكرم سليم، let's go.